دائم هل من ضال بهاجة بينه المطالب فلو راد الختام قياما على القدم وقد جادوا بدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب والق من الذنوب اليها ريب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار بغير الغياهب فيعودون وقد كاسوا بالمطلوب والركوب المحبوب ولم يعد احد من الغرم وهو خائب لا إله إلا الله سبحانه وتعالى من ملك الأرض ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق على النبي اللازم ولم يخلقه على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وجل الأسمياء وأكرم الحبائب اللهم صل وانتسر أجل ربه واستبشارا واستدره هيبة